في البداية مع ضيفنا داخل الاستوديو الدكتور حاتم دلاتي، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة في مركز التميز لطب الأذن والأنف والحنجرة في مدينة دبي الطبية. موضوعنا عن الشخير وانقطاع التنفس أثناء النوم. هذه المشكلة الصحية والاجتماعية والتي تسبب الإحراج والتي أيضا تنعكس على صحتنا وعلى سلامتنا. دكتور حاتم، السلام عليكم. وعليكم السلام دكتور بسام، أهلا وسهلا فيكم مستمعينا الكرام. يا مرحبا. الشخير بين قوسين طبعا بتسمياته المختلفة وما يندرج تحته من انقطاع التنفس أثناء النوم مشكلة صحية اجتماعية، وهي يعني مشكلة تحتاج إلى حل، وهناك حلول. وطبعا نعرف الحلول لابد أن نعرف الأسباب في البداية، وهناك أسباب مختلفة يعني منها ميكانيكية، منها أمراض، منها أيضا حالات لها علاقة ربما بالتقدم بالعمر، بالوزن، بغير ذلك. تفضل. تمام. أنا بالبداية حابب أحكي أني شو هي فكرة الشخير أو من أين يصدر الشخير؟ من وين بيطلع الصوت؟ نعم. الشخير هو بالتعريف هو مرور، أو حتى خلينا نقول أي صوت هو مرور هواء في مكان ضيق. نعم. تمام. فبيصدر منه الصوت، والشخير نفس الشيء. فمرور النفس من عن طريق الطرق التنفسية هو مفروض ما يكون له صوت، بس متى بيحدث الصوت؟ لما بيكون في تضيقات، فبيجري الهواء بسرعة عالية وبيصدر هذا الصوت. وهذا الشيء بنلاحظه لما بتشوف مثلا بنايتين هيك جنب بعض في بيناتهم ممر ضيق، بتلاحظ الهواء صار سريع وصار له صوت. طيب بجسم الإنسان في أماكن تشريحية بيمر فيها الهواء، وهي الأماكن هي ممكن تكون متضيقة سواء بسبب تشريحي الإنسان خلق هيك يعني أثناء ولادته، أو بسبب رض مثلا، أو بسبب التهاب. ففي كتير أسباب، أو بسبب بدانة. فهي فكرة الشخير بشكل عام. نعم. فطبعا هذه مشكلة هي ليست فقط اجتماعية وطبعا مزعجة، لكن نتكلم أنه مشكلة طبية. نعم، مشكلة طبية. نعم. وطبعا لها أسباب كما ذكرت. قد يكون الأسباب لنفترض في الجهاز التنفسي العلوي، بمعنى في الأنف، في البلعوم، أسباب مختلفة دكتور. نعم. لأنه طبعا موجودة حتى عند الأطفال وليس فقط عند الكبار يعني. هلا الشخير مثل ما حكيت حضرتك له أسباب. في عند الأطفال وعند البالغين. أنا بحب أقسمهم بهالتقسيم لأني بيختلف الأسباب. عند الأطفال يعني أنا بدي أحكي عن أشياء الأسباب، هي ضخامة اللوزات والناميات الغدانيات، لأني هي أكبر سبب بيسبب تضيقات في مجرى الهواء عند الأطفال. في حال ممكن طبعا نشاهد بعض الانحرافات في حاجز الأنف، بس كتير قليل أن يكون سبب للشخير عند الأطفال. تمام. طبعا احنا حكينا بحلقة التهاب اللوزات وحلقة استئصال اللوزات، ما بدي أتوسع كتير بهالموضوع عشان خلينا نركز على موضوع الحلقة بالشخير. طيب عند البالغين ممكن يكون اللوزات والناميات هي سبب من الأسباب، بس في أسباب أخرى تضاف، هي انحرافات حاجز الأنف، التهابات الجيوب المزمنة، التهابات الأنف التحسسية، البوليبات الأنفية، ممكن ضخامة قاعدة اللسان، ممكن بالحنجرة في تغيرات تشريحية بيصير في انخماص في النسج الرخوي بالحنجرة، البدانة، تقدم بالعمر. ففي كتير أسباب. كل هذه طبعا. نعم. طيب نذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-551-414، الرسائل على 4006. وضيفنا الدكتور حاتم دلاتي، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة في مركز التميز لطب الأذن والأنف والحنجرة في مدينة دبي الطبية. وموضوعنا عن الشخير. وأم مايد تسأل ما العلاقة، ذكرت أنت انسداد الأنف. نعم. ما بين انسداد الأنف والشخير؟ الأنف هو أول مجرى بيمر فيه النفس أو الطريق الهوائي. فطبعا انسداد الأنف مثل ما حكينا ممكن يكون هو سبب للشخير في حال وجود انحرافات في حاجز الأنف، في حال وجود ضخامة بالقرنيات، في حال وجود بوليبات أنفية، التهاب أنف تحسسي. فطبعا هو سبب شائع جدا للشخير لأنه هو أول مجرى بيمر فيه الهواء. نعم. أيضا رسالة من الأخت ميثا تسأل عن الحساسية الأنفية وعلاقتها بالشخير. نعم. الحساسية الأنفية بشكل عام هي بتساوي سماكة في النسج الأغشية المخاطية في الأنف.
فكمان أو كمان بتسبب ضخامة في القرنيات الأنفية، فكمان بتؤدي بالنهاية إلى تضيق في الطريق الهوائي وبتكون هي مصدر للشخير. فطبعا يعني لازم ننتبه لهالحالة لأن حالة شائعة جدا خصوصا في منطقتنا يعني. نعم. إذن يعني حينما نريد أن نتكلم عن الشخير أو يراجع شخص ما أو مريض ما إلى أي عيادة، فلا بد أن تكون هناك قصة مرضية مفصلة، لأنه حتى نعرف إذا فعلا أسباب لها علاقة بالحساسية، تشريحية، إصابات رضية، نعم. مرضية، غير ذلك. مو أنه والله لا شخير وعلى طبعا سنتكلم عن العلاج بطرق المختلفة الجراحية وغير جراحية. هلا بصراحة مش بس الشخير، نعم. أي عرض أي شكاية مرضية نعم. لازم يتاخذ قصة مفصلة، نعم. لازم يتاخذ خصوصا موضوع الشخير مثل ما حكيت حضرتك، نعم. إني هل في رض، حتى الرض أثناء الولادة نعم. ممكن يسبب مشكلة مستقبلية. يعني مثلا الطفل لما بيكون في صعوبات في الولادة بيصير في رض على حاجز الأنف، بيصير في كسور بسيطة في الغضاريف، ممكن تكون بالنهاية تسبب انحرافات في حاجز الأنف. فهي كمان سبب يعني. نعم. طيب رسالة من الأخت غادة تقول إنه الشخير يحدث عنده فقط في حسب وضعية النوم. يعني في ناس طبعا بيناموا بوضعية معينة ما بيصير عندهم شخير على الجنب، يعني في ناس لما بيناموا على ظهرهم بيصير عندهم هذا الشخير. هلا خليني أصلح هاي الفكرة. هلا هو السبب موجود، هو التضيق، بس بيزيد بوضعية النوم على الظهر. بيزيد ليه؟ لأن وضعية النوم على الظهر بسبب الجاذبية الأنسجة الرخوة والحنك الرخو واللهات بترجع لورا، فبتسد الطريق الهوائي أكثر. بس هل بمعنى هناك استعداد للشخير؟ أيوة، هو استعداد للشخير بس زاد بوضعية النوم. فمشان هيك احنا المرضى اللي عندهم شخير وانقطاع تنفس أثناء النوم ننصحهم إني ما يناموا على ظهرهم، ينام على جنب، لأن بيكون الطريق أسهل إن يكون يفضل مفتوح. يعني حتى في بعض النصائح بتنصح إني نربط مثلا مثل كرات تنس أو كرات على الظهر، بحيث إني نجبر المريض حتى لو هو نايم ما ينام على ظهره مشان ما يصير نعم. طبعا هي إحدى الوسائل طبعا اللي يعني بتساعد للأشخاص اللي عندهم هذه المشكلة، وأيضا اختيار معناتها يعني الوسادة، لأنه في أشخاص بيناموا مثلا على وسادة مرتفعة، في ناس صح. على وسادة منخفضة. أيضا هذه بغض النظر عن الشخير. نعم. يعني بالوضعية التشريحية نفس الشيء، مثل ما حكيت لك الوضعية التشريحية نعم. إني لما الإنسان بيرفع رأسه على مخدة أو مخدتين نعم. بيفتح الطريق الهوائي أكثر يعني نعم. فكمان هي من الأمور الوضعية بتأثر فيها على الشخير. نعم. طيب هل وضعية ما نسميها وضعية نصف الجلوس اللي عادة ينصح بها الأشخاص اللي عندهم حرقة في المعدة وارتجاع نعم طبعا في أسرة خاصة لهذا الأمر، هل تخفف أكيد من تخفف أكيد، لأن نعم. هي أنت الاستلقاء الكامل نعم. على الظهر هو بيخلي الجاذبية أكثر شيء بتأثر على النسج الرخوي، بتخليها أكثر شيء فعالة إن تسبب تضيق في الطريق الهوائي. نعم. طيب قبل ما الفاصل أيضا رسالة من الأخت كوثر وتسأل بالنسبة للأطفال، هل زيادة الوزن عند الأطفال أيضا يمكن أن يسبب الشخير؟ بشكل عام نعم، بس بيكون في أسباب أخرى مرافقة. بشكل عام زيادة الوزن بتساوي ضخامة في الرقبة والوزن مثل ما بيزيد في الجسم كله بيزيد في المناطق المحيطة بالطرق التنفسية، وعند الأطفال بتكون طرق التنفسية كتير لينة فضغطها سهل وهي أصلا ضيقة يعني مش زي البالغين. فطبعا البدانة هي سبب من الأسباب الشخيرة عند الأطفال، بس غالبا بيكون في أسباب أخرى هي مثل ما حكيناها ضخامة اللوزات وضخامة الناميات. نعم. أشخاص اللي رقبتهم عادة قصيرة أيضا معرضين أكثر من غيرهم نعم. الرقبة القصيرة، الرقبة نعم. اللي تخينة تشريحيا نعم. اللي عندهم تراجع في الذقن لورا نعم. أحيانا بيكون الذقن خلقيا يعني متراجع لورا شوي، فبيكون قاعدة اللسان كتير قريبة من الجدار الخلفي للبلعوم، فسهل جدا يحدث انقطاع تنفس أو شخير أثناء النوم. وهذا طبعا حسب السبب طبعا يتم وضع الخطة العلاجية المناسبة. وموضوعنا عن الشخير وأيضا انقطاع التنفس أثناء النوم، ما هي الأسباب، ما هي الأعراض، أيضا ما هي الحلول. أي مشكلة نبحث دائما عن الحل، والحلول متوفرة، والعلاج سببي وليس عرضي. دكتور حاتم السلام عليكم. يا مرحبا. رسالة من الأخ سعود يسأل عن فحص النوم وأيها أفضل، أن يتم الفحص في البيت أم في المستشفى؟ لأنه نعرف طبعا في المستشفى في المستشفيات في مراكز متخصصة بطب النوم، وهو طبعا أيضا تخصص، أو حتى في عيادة الشخير بشكل عام. دكتور بالنسبة
بالنسبة لفحص النوم، خلينا أول شيء نحكي عنه كفكرة، يعني شو هو فحص النوم، يعني مشان الناس تعرف عن شو عم نحكي. فحص النوم هو أني أنا بخلي المريض يجي يدخل ينام ليلة في المستشفى، وبعمل له براقب له الأكسجين، براقب له القلب، براقب له تخطيط الدماغ، بشوف حركاته العضلية، بشوف حركة عيونه، بحيث أن يكون مراقب بشكل كامل، دراسة كاملة أثناء النوم، وهو نايم بشكل طبيعي. يعني هو وقت النوم تبعه متى بينام، بيدخل على المشفى وبنعمل له القياسات هاي، وبناخد منه المعلومات. طيب تمام. نتابع طبعا فيما يتعلق بفحص النوم، لكن باخذ الأخ سعيد. سعيد، السلام عليكم. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته دكتور. يا أهلا وسهلا بك أخي العزيز. الله يحييكم دكتور. الله يسلمك. بالنسبة للشخير، نعم، التنفس أثناء النوم أو حتى في يعني من غير النوم، في مثلا تلقى بعض النساء يوم تعطس شيء عطس يعني لا تكاد تسمع أحيانا. نعم. وعندي بعد قلت الله يخليك، يوم يعطس مرتين ثلاث عطس كذي. نعم. هل هذا مرض او اعطيت تعليق؟ وجزاكم الله خير. شكرا لاتصالك. نعم. في سؤال بس خليك معنا بس بعد اذنك. نعم تفضل دكتور. الله يعطيك العافيه. هو لمين الشكايه؟ مين اللي عم يشتكي من هي المشكله؟ السؤال بشكل عام ولا في حاله؟ نعم. انا اسمع كثير من النساء نعم، يعني لا تكاد تسمع العطس مالت حتى. نعم. طيب هو حبيبي خليل خان، وعندي ولدي يوم يعطس مرتين ثلاث مرات عطس. تمام. فهي غالبا شكايه يعني العلاقه بالحساسيه الانفيه، مثل ما حكينا اول الحلقه. الحساسيه الانفيه هي سبب من اسباب انسدادات الانف، واللي هي بالتالي سبب من اسباب الشخير. فانا كنصيحه، يعني انا ما بعرف اذا حضرتك راجعت طبيب ولا لا، بس هو لازم تراجع طبيب نشوف شو المشكله، خصوصا عند ابنك عم بتقول. فممكن يكون حتى عنده ضخامة ناميات أو ضخامة لوزات، بس الأمور بسيطة إن شاء الله يعني. نعم. إذن أيا كان السبب، لكن كثير مهم نعرف السبب، وهذا صح. الأمر يتم من خلال زيارة الطبيب، فمن خلال القصة المرضية والفحوصات يتم معرفة سبب هذه المشكلة، واللي في معظمها تكون يعني تحسسية يعني تماما. بالنسبة لهذا النوع من العطاس يعني. طيب، إذن بالنسبة لفحص النوم دراسة كاملة كما ذكرنا. فنرجع نكمل. فبناخذ منهم المعلومات وبنشوف أول شيء هل يوجد انقطاع تنفس أثناء النوم ولا لا. فانقطاع التنفس هو توقف التنفس أكثر من 10 ثواني. نعم. تمام. وكم مرة بيحدث في الدقيقة. نعم. فإحنا عندنا مثل خلينا نقول درجات لانقطاع التنفس. نعم. درجة بسيطة، درجة متوسطة، درجة شديدة. نعم. وهل انقطاع التنفس هو بسبب آلية انسدادية، فعلا ان في انسداد في الطرق الهوائيه، ولا هو آلية مركزيه بسبب دماغيه عصبيه. نعم. تمام. وهون احنا بنقرر حتى العلاج. نعم. يعني الفحص النوم هو مهم، لأن أول شيء بيشخص وبيعطينا بأي طريق نروح، هل هو بطريق الجهاز السيباب. نعم. أو هل هو بطريق جراحي. نعم. تمام. وطبعا في أدوية كمان. نعم. طيب، كثير مهم طبعا هذا الكلام، وأيضا هذا الفحص، فحص النوم، خصوصا ما نتكلم عنه وما يتعلق بانقطاع التنفس أثناء النوم، اللي هي مشكلة صحية وبين قوسين خطيرة إن أهملت. هذا الشخص اللي عنده هذه المشكلة يستيقظ صباحا بيكون متعب، جسمه يعني زائد، عنده دائما ميل للنوم، نعاس، ميل للنوم. بالاجتماعات بنشوفه بينام، على إشارة المرور أيضا ينام. هاي المشكلة حقيقية. نعم. بصراحة في خطر. نعم. على حياته وعلى حياة الآخرين أيضا. وعلى حياة الآخرين طبعا. نعم. لأني فعلا هي أول شيء زي ما حكيت حضرتك. نعم. أول شيء مشكلة اجتماعية مع عائلته وزوجته. نعم. إذا كنا نتكلم عن الزوج يعني، هي أو العكس. مشكلة سيفتي بالنسبة لمثل ما حكيت حضرتك، الموضوع المرور والحوادث. ومشكلة في وظيفته. نعم. إني ما هو مركز طول الوقت. نعم. أو إذا طالب ما هو مركز في دراسته. لأني ما عم بياخذ قسط الراحة. لأن إحنا لما بيحدث انقطاع تنفس أثناء النوم، فهو ما بينتقل لمرحلة النوم العميق، فهو ما عم بيشبع. حتى لو نام 10 ساعات ما راح تكفيه. نعم. لأن إحنا لازم الإنسان ياخذ جزء
ينتقل لهالمرحلة، وهي المرحلة لازم يكون فيها ارتخاء كامل في عضلات الجسم. ولما يحدث ارتخاء ومع انقطاع تنفس، فالدماغ بينبه الإنسان إنه يصحى مشان ما يختنق ويموت. فهي المبدأ، يعني إن هو مهما عم بينام ما عم بيشبع نوم. فهي مشكلة. وفي طبعا آثار أخرى لانقطاع التنفس أثناء النوم طالما حكينا عنه، إنه بيساوي ارتفاع في الضغط الرئوي، بيساوي مشاكل صحية ممكن يعني حتى يعني وفاة لا سمح الله يعني أثناء النوم، وبتصير هذه طبعا عند أشخاص خصوصا إذا أهملناها يعني. وأيضا تكمن الخطورة إذا كان هذا الشخص لديه هذه المشكلة وهو يعمل في بعض المهن الحساسة والخطيرة واللي تتطلب مراقبة، مثل يعني بيشتغلوا في المطارات، مراقبة مثلا البناء، وأيضا البناء اللي بيشتغلوا بالبناء، اللي بيشتغل على التاكسي، يعني في كتير مهن بتحتاج إن يفضل الإنسان واعي وكل وعيه يكون موجود. دكتور حاتم، السلام عليكم. وعليكم السلام. طيب، رسالة كانت تحت الهواء تتعلق بالانقطاع التنفس أثناء النوم، الأشخاص اللي عندهم هذه المشكلة ويحتاجون إلى عملية جراحية لأي حالة مرضية أخرى، هل هناك خطورة؟ هل هناك تدابير معينة مثلا يحتاجونها؟ طيب، أي حالة بتشتكي من انقطاع تنفس أثناء النوم سواء بالغ أو طفل، إحنا إذا بدنا نعرضه لتخدير عام لازم ناخذ بعض الاحتياطات، ولازم أثناء التخدير الدكتور التخدير ينبه دكتور العناية إن إحنا محتمل إن ننقل المريض للمراقبة بعد العمل الجراحي، ممكن يبقى يوم بعد العمل الجراحي للمراقبة. السبب مثل ما حكينا قبل، إن المريض انقطاع التنفس أثناء النوم هو متعود على نسبة ثاني أكسيد الكربون عالي في الدم، فأثناء التخدير والإرخاء وإعطاء الأكسجين بيتحسن الأكسجة في دمه، وهذا بيخلي الدماغ ما يتحسس إن في عنده مشكلة، فممكن ما ينبه مراكز التنفس، وممكن يصير عنده اختناقات بعد العمل الجراحي. طيب، رسالة أيضا الأخ جابر يسأل: هل التقدم بالعمر أيضا يسبب هذه المشكلة؟ التقدم بالعمر نعم يسبب بطريقة أخرى، إني بشكل عام التقدم بالعمر بيسوي رخاوة في الأنسجة. إني التون تبع العضلات بيصير قليل بسبب الجاذبية، بيصير الأنسجة بتميل للأسفل بشكل عام، الأنسجة اللي هي مثلا مثل الحنك الرخو، اللهات، الأنف. وطبعا مع التقدم العمر بيزيد نسبة الحساسية الأنفية وبتزيد نسبة ضخامة القرنيات، فهي بتعمل أمور ممكن تسبب للشخير وانقطاع التنفس. نعم. طيب، والبدانة طبعا، البدانة هي سبب كمان. طيب أيضا يعني بعض الأسئلة التي تتعلق بالجراحة، مثل الأخ معتصم يسأل عن العلاج غير الجراحي. ذكرت طبعا في عدة طرق للعلاج. العلاج الغير جراحي طبعا احنا مثل ما حكينا أول شيء بنعمل فحص النوم. إذا مشكلة انسدادية فهو ما رح يفيده العلاج الغير جراحي. إذا مشكلة غير انسدادية أو مشكلة عصبية مركزية، هون احنا بنتدخل بالموضوع الغير جراحي. اول شيء بننصح بالنصائح: وضعية النوم، الاكل، وقف التدخين، الناس اللي بيشربوا كحول المفروض يوقف. نعم. اذا بياخذ اي ادويه مرخيات او شيء لازم ننتبه عليها، مرخيات العضلات. نعم لان هي كمان بتسبب. هي بالنسبه للنصائح بشكل عام. موضوع البدانه لازم نخفض الوزن. نيجي بقى لموضوع الاجهزه. في شيء اسمه السيباب. هو عبارة عن جهاز بيعطي ضغط مستمر فبيجبر الطرق الهوائية أن تفتح بالغصب. حاليا في البايباب حكينا عنه من شوي. في جهاز ممكن يعدل الحنك إذا عنده الفك إذا عنده الفك تراجع بالفك. ففي مثل جهاز بنحط بالأسنان بيجبر الفك السفلي يتقدم للأمام، وبهالطريقة بنحاول نمنع قاعدة اللسان إن تلتصق بالجدار الخلفي للبلعوم، وبنخفف من حدوث انقطاع التنفس. نعم. إذن هناك عدة طرق لعلاج، وأيضا ممكن أكثر من تخصص يدخل تمام. في هذا. هو اللي بيدخل فيها يعني هو مريض الشخير أو انقطاع التنفس هو يعني مريض يحتاج إلى أكثر من تخصص. الأذن أنف حنجرة هو جزء من الفريق.
الدكتور الصدرية الجزء الآخر مشان موضوع انقطاع التنفس وتشخيصه واختبارات النوم، الدكتور العصبية، دكتور جراحة الفكين إذا احتجنا أي إجراء بالفم أو الفك. نعم. طيب أيضا بالنسبة للجراحة أيضا هي خيار، والأخت علياء تسأل متى تعتبر الجراحة الحل الأمثل للشخير؟ الجراحة استطبابة لما بنعمل اختبارات النوم مثل ما حكينا، وبيعطيني اختبار النوم عندي مشكلة انسدادية. هي النقطة الثانية بعد إجراء الفحص عن طبيب أذن أنف حنجرة وجدنا أن في عنده مشاكل تشريحية انسدادية في الأنف أو خلف الأنف أو بالبلعوم اللي هي في اللوز أو تحت البلعوم، فأي مشكلة انسدادية هي استطباب للجراحة. طبعا هون الجراحات عنا تبدأ من تصحيح حاجز الأنف، من تصغير القرنيات الأنفية، إذا عنده التهابات جيوب لازم تتعالج، إذا عنده حساسية أنفية لازم تتعالج، إذا عنده ضخامات في الناميات خصوصا عند الأطفال لازم تتشال. اللوز كمان مثل ما حكينا عنها بحلقة استئصال اللوزات من دون ألم لازم تتصغر. الحنك الرخو في طرق بنعمل فيها مثل تصلب أو تصغير نعم. للحنك الرخو أو اللهات. قاعدة اللسان في إلى حل كمان نعمل لها ريدكشن أو تصغير. إذا نزلنا لمستوى أسفل كمان ممكن نعمل بعض الإجراءات الجراحية. فهي استطبابات الجراحة والطرق اللي ممكن نعالج فيها الشخير وانقطاع التنفس. نعم. طبعا حينما يتم اتخاذ القرار يجب أن الواحد ما يتأخر عن هذا القرار، يعني مو أنه إذا ما عملت اليوم بعملها بعد سنة أو سنتين، لأنه طبعا نتكلم عن جودة الحياة هنا، يعني نتكلم عن جودة الحياة بمعنى أنه أنا لما بعالج هذه المشكلة فحينما أستيقظ صباحا يعني في حالة نشاط مرتاح ما عندي أي مشكلة أخرى، وأيضا أقوم بدوري ووظيفتي بشكل جيد، تفكيري تركيزي كل هذه الأمور بتكون جيدة طبعا. تماما. مثل ما حكينا إلى مخاطر كتير وممكن في مخاطر غير قابلة للرجوع. مثلا إذا مريض صار عنده ضغط دم صار صعب نرجع لخطوة لورا يعني. تمام. صار عنده لا سمح الله صار عنده حادث او صار في يعني في امور معرض حاله للخطر باي لحظه والوفاه ايضا. طبعا طالما ان هذه المشكله قابله للتشخيص قابله للعلاج، ايضا مع تغييرات في نمط حياتنا اذا كان الامر يتعلق بالتدخين بامور اخرى بالوزن، فمن خلال تعديل هذه الامور بشكل تدريجي تتحسن الحاله طبعا مع وجود التدابير الاخرى، لانه الجهاز لوحده وعندي زياده الوزن ما راح يعني يفرق. هي نعم هي مثل حلقة متعددة المصادر. فإحنا لازم الدكتور اللي يشخص موضوع الشخير وانقطاع التنفس لازم ينظر للموضوع بشكل عام. أنا بيجيني المريض بنظر يعني أول ما بفحص من قبل ما ألمسه بشوف وزنه بشوف رقبته بشوف كذا هي وأنا عم بحكي معه باخذ القصة يعني هل هو عنده مشاكل صدرية، هل عنده ربو، هل عنده هل مدخن. يعني في أمور حتى من قبل ما تلمس المريض أنت بتتوقع إني شو السبب. وهذا طبعا دائما اللي كنا يعني علمونا يا أساتذتنا هي كيف تقرأ المريض قبل حتى ما تلمسه بالضبط، وحتى قبل ما يتكلم يعني صح. من خلال من أول ما بيدخل بالضبط يعني. طيب طرق التواصل على الهاتف 600-551-414 الرسائل على 4006. وضيفنا الدكتور حاتم دلاتي استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة ومؤسس مركز التميز لطب الأذن والأنف والحنجرة في مدينة دبي الطبية. ورسالة من فدوى تقول أنا في الثلاثينات من العمر كان عندي هذه المشكلة، راجعت الطبيب أكثر من طبيب خبروني أنه في عندي مشكلة انسداد في الأنف، ولكن حتى بعد إجراء العمل الجراحي لم تتحسن الحالة بشكل كبير. يعني في تحسن ولكن ليس بشكل كبير. هاي الحالة بنشوفها بصراحة لما بيكون مترافق المشكلة الانسدادية سواء كانت انحراف أو قرنيات أو لحميات مع الحساسية الأنفية، لأني أنا لازم أشرح للمريض إني أنت عندك مشكلة الحساسية ما راح تروح في الجراحة. الحساسية الأنفية علاجها دوائي فقط. سواء بالوقاية من المحسسات أو بالأدوية أو بالإبر اللي هي بتزيل التحسس. بغض النظر المشكلة الحساسية ما راح تتعالج في الجراحة، فهي المريض لازم يعرفها، لازم يستمر بالغسولات الأنفية. المريض اللي عنده حساسية يعني أنا بنصحه دايما أن الغسولات الملحية
مدى الحياة يعني، بحيث إني أنا عم بغسل المحسسات من الأغشية المخاطية، فأنا ما بخلي أصلا إني تبدأ دورة الحساسية. نعم. وأيضا نعرف سبب الحساسية إذا كانت مثلا في البيت، في المكتب، طبيعة العمل، لأنه في بعض الأحيان حتى قد نطلب من الشخص إذا كان اختبارات تحسس، حتى إذا كان يعني عمله هو مصدر لهذا التحسس، فنطلب منه، وطبعا هذا طلب صعب. إنه يغير وظيفته طبعا أو يغير بيته مثلا، أو يغير بيته طبعا صعب. لكن بس هو أكثر شيء بنعاني فيه على هالمثال إني لما اللي بيكون عنده حيوانات أليفة، أمانة أنا يعني بيحس بيقول لك أنا عندي قطي هذا مثل ابني مثلا، ما بقدر، مع أني بيكون عنده حساسية شديدة جدا على القطط يعني، بس يعني بحاول قدر الإمكان نقنعه. نعم. وهي طبعا دائما بالإقناع، لأنه هذه الأمر يعني هذا الأمر يتعلق دائما بالإقناع بطريقة مبسطة، بطريقة أيضا علمية، لأنه بالنهاية عم نوضح له ما هي المخاطر، وإذا أنت استمريت على هذه العادة أو غيرها، وأيضا إذا عالجتها تتحسن، ما بتعرض حالك للخطر، ويعني حتى ما يتعلق بالأمور الصحية. نذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-551-414، الرسائل على 4006، وضيفنا الدكتور حاتم دلاتي، استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة ومؤسس مركز التميز لطب الأذن والأنف والحنجرة في مدينة دبي الطبية. وأيضا سؤال آخر من الأخت منى بالنسبة للعلاجات الجراحية، هناك أكثر من طريقة. طيب هل يعني في مثلا استطبابات معينة لهذه الحالة؟ طيب لو المريض لنفترض الخيار جراحي وهو مش حابب يعمل جراحة لأي سبب من الأسباب، طيب ما هو البديل الأكثر أمانا له؟ مثلا هل الجهاز على سبيل المثال؟ مثل ما حكينا أول شيء النصائح، تنزيل الوزن، معالجة الحساسية الأنفية، والجهاز في الحالات اللي بتستدعي الجهاز، ومراقبة. نعم. ما فينا. طيب الجهاز أيضا ذكرت نوعين بالنسبة للأجهزة. نعم. يعني نعم. الجهاز في منه نوعين، اللي هو سيباب والبايباب. السيباب اللي هو بيعطي ضغط مستمر، فما بيترك مجال للمريض إن يعمل زفير، فهذا مطاوعته كتير صعبة بالنسبة للمرضى. حاليا في شيء اسمه بايباب اللي هو بيعطي الضغط بيخف شوي أثناء الزفير، بيعطي مجال للمريض إن يسفر الهواء، وبيكون مطاوعة المرضى عليه أحسن واستمرارهم عليه أحسن. نعم. طيب بالنسبة لهذه الأجهزة هل استخدامها طوال العمر؟ يعني نعم. إذا في مشكلة جهة عصبية مركزية، نعم استخدامها طول العمر. يعني أنا المشكلة العصبية حتى لو المريض خفض وزنه، حتى لو حلنا له المشكلة الانسدادية ما راح يتحسن. يعني إذا مشكلة انسدادية كمان إذا ما حل جراحيا أو دوائيا بده يفضل يستمر عليه. طالما موجود انقطاع التنفس والشخير لازم يفضل يستعمل الأجهزة. نعم. فإحنا متى بنوقف استعمال الأجهزة؟ لما بيعمل اختبار وبيثبت لي الاختبار فحص النوم، يعني فحص النوم إني ما عاد عنده انقطاع تنفس. نعم. طيب أيضا رسالة، يعني أعتقد ربما جاوبت لكن نطرح السؤال أو الرسالة. السلام عليكم، يعطيكم العافية. أنا أستخدم جهاز السباب بسبب انقطاع التنفس عندي أثناء النوم. هل الأشخاص اللي يشخص لعلاجهم بالجهاز معناه أنه لا يوجد علاج جراحي أو بالأدوية؟ لا مش شرط، لأني ممكن يكون هو ما تشخص، ما نحط المشكلة مزبوط، خصوصا إذا هو ما هو بدين. يعني أنا البدانة دايما بخبر المرضى هي مسؤولة عن مثلا 40-50% من أسباب انقطاع التنفس. بس لما بيكون المريض مش بدين وعم يستخدم الجهاز، يعني لا مانع أن يراجع كذا دكتور حتى. يعني ممكن الدكتور ما يحط إيده على الاستطباب الصحيح، ممكن يراجع ياخذ رأي كذا واحد بهالموضوع هذا. يعني وأيضا استخدامه للجهاز، يعني يسأل يعني كيف أستخدم هذا الجهاز، لأنه طبعا في له أعيارات معينة، موضوع الماء، الجفاف، يعني كل هذه. لا هو السؤال كان إني هل أنا بفضل على الجهاز طول عمري ولا لا؟ فهو هذا السؤال لازم نشوف إحنا هل هو فعلا مشكلته ما بتنحل إلا بالجهاز. فالأفضل إني ياخذ رأي كذا طبيب. طيب إذن يعني موضوعنا عن انقطاع التنفس أثناء النوم وأيضا الشخير، طبعا هو الأساسي بمعنى أو الأكثر خطورة، موضوع انقطاع التنفس أثناء النوم، وهي مشكلة بكل أسف نقول شائعة موجودة بنسبة لا بأس بها لأسباب مختلفة، منها ما يتعلق بالجانب المركزي اللي له علاقة بالجانب الأعصاب أو الدماغ، وأيضا جانب اللي له علاقة بالجانب التشريحي بسبب الانسدادات أو غيره، والجانب اللي هو له علاقة بالتحسس.
وكل هذه الحالات المرضية طبعا قابلة للتشخيص، قابلة للعلاج، وبالتالي يعني يجب ألا نتأخر في علاج هذه المشكلة سواء كانت عند الكبار أو حتى عند الصغار وعند الأطفال، وأكثر خطورة عند الأطفال لأنه بتأثر حتى على نموا. طيب ناخذ اتصال. ألو السلام عليكم. عبد الملك السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. دكتور يعطيك العافية. يا أهلا وسهلا فيك أخي العزيز، تفضل. الله يديك الخير. أنا حابب أسأل الدكتور سؤال والله. تفضل أستاذ. ابني عنده لحميات قديمة وعمل عملية من حوالي 6-7 سنين ورجعت اللحميات. الحين قالوا له بدك عملية ولكن العملية شوي مكلفة. طيب هن نصحوه، شاف انه موجود علاج بالليزر وهو تكلفته اقل، هل ممكن العلاج بالليزر يؤدي المهمة ويفيد يعني بدل العملية الجراحية؟ كم عمره ابنك أخي؟ عمره 33 سنة. هو غالبا هي اللي قصدهم فيها العلاج بالليزر هي تصغير القرنيات. بنرجع بنحكي إذا الموضوع فقط قرنيات بتفيد نعم. أما إذا الموضوع انحراف في الحاجز، التهاب في الجيوب، إذا موضوع ضخامة بقاعات اللسان، بدانة، فهذا الليزر ما راح يفيد لا. فهي حسب، إذا فقط موضوع له علاقة بضخامة القرنيات الأنفية نعم، وممكن طبعا له بعض الاستضبابات في رخاوة الحنك الرخو وطول اللهات، بس إذا السبب آخر ما راح يفيده الليزر. جزاك الله خير. الله يبارك فيك. لا فيه متفاقمة حتى الجيوب، يعني عمل صورة سيت سكان وكان هذا يعني سؤالي، طالما اني عمل سيتي سكان والجيوب معباية صح؟ قالوا لك معباية بالأنسجة أو بالإفرازات، فالموضوع ما راح يتحل بالليزر لا للأسف. جزاك الله خير. شكرا. الله يبارك فيك. شكرا يعطيك العافية دكتور. بارك الله فيك. السلام. شكرا لاتصالك، ونتمنى دائما الصحة والسلامة للجميع. ونذكر بطرق التواصل على الهاتف 600-551-414، الرسائل على 4006. وضيفنا الدكتور حاتم دلاتي استشاري طب الأذن والأنف والحنجرة، مؤسس مركز التميز لطب الأذن والأنف والحنجرة في مدينة دبي الطبية. ورسالة من الأخ إبراهيم يسأل هل هذه المشكلة اللي هي شخير عند الإناث أكثر ولا عند الرجال أكثر؟ عند النساء أكثر. عند النساء. إيه. عند النساء أكثر لأن البدانة ممكن تكون أكثر بشوي، الرقبة تشريحيا، الطرق الهوائية بشكل عام أصغر عند النساء. نعم. زميلتنا ميرا بالتنسيق وأيضا منى بالإخراج ما عجبنا هذا الكلام. بس هذا كلام علمي. إيه نعم. آخر نعم. كلام. إذا مشانهم بنغير النسبة. طيب. النصيحة الختامية، النصيحة الذهبية دكتور حاتم. دائما نصيحتنا أني عدم التأخر في العلاج. نعم. السؤال مثل ما الأستاذ سأل، يعني ممكن في أمور بسيطة مثلا متابعة برنامج تسأل تأخذ معلومة صحيحة ممكن تدلك على علاج. فعدم التأخر طالما أنت عندك مشكلة حقيقية، شخير أو انقطاع تنفس، إحنا بمناسبة حكينا بهذا الحلقة يعني، فلازم دايما نبحث عن العلاج. نعم. وايضا يعني هذه المشكله بتشخص حاله بحاله، يعني المريض بيجي بيعرف ان عنده مشكله. نعم. وايضا من الملاحظات انه دائما يعني بينام اثناء حتى يعني الزيارات. في موضوع بس انا بس نص دقيقه اني هو حتى سرعه دخوله بالنوم. نعم. يعني احيانا بتلاقيه قاعد معك تلاقيه نام. هي سبب، يعني هي بتدلك ان هو عنده انقطاع تنفس النوم. سرعه دخوله بالنوم حتى إلى مقياس يعني. نعم. يعني احيانا الواحد بيكون قاعد جنبك بتحسه انه ينام. نعم. هي طبعا هي مشكله يعني. نعم. طيب من الصحه للجميع. شكرا لك دكتور حاتم دلاتي، استشاري طب الاذن والانف والحنجره ومؤسس مركز التميز لطب الاذن والانف والحنجره في مدينه دبي الطبيه. شكرا جزيلا دكتور حاتم. اهلا وسهلا. فاصل قصير فابقوا معنا.